بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الشام محي الدين مشكل كشاف الخير. يا أهل الشام محي الدين مشكل كشاف الخير. يا أهل الشام محي الدين مشكل كشاف الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الروح علينا بإذن الله. يا أهل الروح علينا بإذن الله. يا أهل الروح علينا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سهل يا سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تدبير الدنيا شهادكم يا واسع تستجيب. إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تدبير الدنيا شهادكم يا واسع تستجيب. إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تدبير الدنيا شهادكم يا واسع تستجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله. يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله. يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله. بسم الله الرحمن الرحيم. مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا. مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا. مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما محتاج حاجة لها المدد يا واسع سعيدا. ما محتاج حاجة لها المدد يا واسع سعيدا. ما محتاج حاجة لها المدد يا واسع سعيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. بسم الله الرحمن الرحيم. رب امداد يا شيخ بغداد أصطف يا شيخ بغداد. رب امداد يا شيخ بغداد أصطف يا شيخ بغداد. رب امداد يا شيخ بغداد أصطف يا شيخ بغداد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الشام محي الدين مشكل كشاف الخير. يا أهل الشام محي الدين مشكل كشاف الخير. يا أهل الشام محي الدين مشكل كشاف الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الروح علينا بإذن الله. يا أهل الروح علينا بإذن الله. يا أهل الروح علينا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سهل يا سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. إمدادكم
जो हम आजाद गुन दीनो शाद गुन यारों से आजम दस्तगीर इमदाद गुन हजरत जो हम आजाद गुन दीनो शाद गुन यारों से आजम दस्तगीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की हिमा मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की हिमा मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की हिमा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खुद या शाहिदीना खुद यदी शैअन लिल्लाह नूरुल अहमदी खुद या शाहिदीना खुद यदी शैअन लिल्लाह नूरुल अहमदी खुद या शाहिदीना खुद यदी शैअन लिल्लाह नूरुल अहमदी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक्त इमदाद या शहीद बगदाद रास्ता फरियाद या शहीद बगदाद वक्त इमदाद या शहीद बगदाद रास्ता फरियाद या शहीद बगदाद वक्त इमदाद या शहीद बगदाद रास्ता फरियाद या शहीद बगदाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर या हज़रत शाह मुहियुद्दीन मुश्किल कुशा बिलखैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सैयद या इलाही कुल्ल साबिर बिहुर्मति सय्यदिल अबरार सैयद या इलाही कुल्ल साबिर बिहुर्मति सय्यदिल अबरार सैयद या इलाही कुल्ल साबिर बिहुर्मति सय्यदिल अबरार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इमदाद गुन हज़रत जो हम आज़ाद गुन दीनो दुनिया शाद गुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदाद गुन हज़रत जो हम आज़ाद गुन दीनो दुनिया शाद गुन या गौसे आज़म दस्तगीर इमदाद गुन हज़रत जो हम आज़ाद गुन दीनो दुनिया शाद गुन या गौसे आज़म दस्तगीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह या शेख सैयद अब्दुल कादिर शैअन लिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की हिमा मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की हिमा मुश्किलाते बेअदद दारना शैअन लिल्लाह गौसे आज़म की हिमा
بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوث اعظم سیدا ما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوث اعظم سیدا ما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوث اعظم سیدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي بسم الله الرحمن الرحيم رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تنبيل الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ سيد عبد القادر
مشكلات بعدد لا نرضى شيئا لله غوث أعظم في الماء بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي بسم الله الرحمن الرحيم رب امداد يا شيخ بغداد اصطف يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد اصطف يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد اصطف يا شيخ بغداد بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تدبير الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تدبير الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث امدادكم امدادكم أزلا دوما أزادكم تدبير الدنيا شادكم يا غوث أعظم تستغيث بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله بسم الله الرحمن الرحيم مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله غوث أعظم بهما مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله غوث أعظم بهما مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله غوث أعظم بهما بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي بسم الله الرحمن الرحيم
حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إمدادكم إمدادكم أزرا دوما أزادكم تدبير الدنيا شادكم يا واسع المدستبي إمدادكم إمدادكم أزرا دوما أزادكم تدبير الدنيا شادكم يا واسع المدستبي إمدادكم إمدادكم أزرا دوما أزادكم تدبير الدنيا شادكم يا واسع المدستبي بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله بسم الله الرحمن الرحيم مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله واسع تنبيهنا بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج حاجت روا المدد يا واسع سعيدا ما محتاج حاجت روا المدد يا واسع سعيدا ما محتاج حاجت روا المدد يا واسع سعيدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي بسم الله الرحمن الرحيم رب امداد يا شيخ بغداد أصرف يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد أصرف يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد أصرف يا شيخ بغداد بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إمدادكم إمدادكم أزرا دوما أزادكم
بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرة غوث علينا بإذن الله يا حضرة غوث علينا بإذن الله يا حضرة غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تربيتكم يا شادكم يا حسين أعظم دستك إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تربيتكم يا شادكم يا حسين أعظم دستك إمدادكم إمدادكم أزلا دوما أزادكم تربيتكم شادكم يا حسين أعظم دستك بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله بسم الله الرحمن الرحيم مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله وسعة بهما مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله وسعة بهما مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله وسعة بهما بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج تو حاجت روا المدد يا وسعة سعيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا وسعة سعيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا وسعة سعيدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله النور الأحمدي خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله النور الأحمدي خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله النور الأحمدي بسم الله الرحمن الرحيم رب امداد يا شيخ بغداد أصرف يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد أصرف يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد أصرف يا شيخ بغداد بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرة غوث علينا بإذن الله يا حضرة غوث علينا بإذن الله يا حضرة غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم امدادكم
إمدادكم إمدادكم أزلا جوعا آزادكم دردين شادكم يا روسي آزم دستگی إمدادكم إمدادكم أزلا جوعا آزادكم دردين شادكم يا روسي آزم دستگی بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله بسم الله الرحمن الرحيم مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج تو حاجت روا المدد يا وسعت سعيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا وسعت سعيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا وسعت سعيدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله نور الأحمدي بسم الله الرحمن الرحيم رب امداد يا شيخ بغداد أصلح يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد أصلح يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد أصلح يا شيخ بغداد بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إمدادكم إمدادكم أزلا جوعا آزادكم تربيتكم يا شادكم يا وسيع دستگی إمدادكم إمدادكم أزلا جوعا آزادكم تربيتكم شادكم يا وسيع دستگی إمدادكم إمدادكم أزلا جوعا آزادكم تربيتكم شادكم يا وسيع دستگی بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله بسم الله الرحمن الرحيم مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما مشكلاتي بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما مشكلاتي بعدد دارنا
شيئا لله غوث أعظم في رضا بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث أعظم سيدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله نور الأحمدي خذ يدي يا شاهدين خذ يدي شيئا لله نور الأحمدي بسم الله الرحمن الرحيم رب امداد يا شيخ بغداد اصرف فریاد يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد اصرف فریاد يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد اصرف فریاد يا شيخ بغداد بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم امدادكم امدادكم أزلتكم أزادكم تربيتكم يا شادكم يا غوث أعظم دستگیر امدادكم امدادكم أزلتكم أزادكم تربيتكم شادكم يا غوث أعظم دستگیر امدادكم امدادكم أزلتكم أزادكم تربيتكم شادكم يا غوث أعظم دستگیر بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم امدادكم امدادكم أزلتكم أزادكم تربيتكم يا شادكم يا غوث أعظم دستگیر امدادكم امدادكم أزلتكم أزادكم تربيتكم شادكم يا غوث أعظم دستگیر امدادكم امدادكم أزلتكم أزادكم تربيتكم شادكم يا غوث أعظم دستگیر بسم الله الرحمن الرحيم
لله بسم الله الرحمن الرحيم مشكلات بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما مشكلات بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما مشكلات بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج دعاء رما المدد يا وسعت سعيدا ما محتاج دعاء رما المدد يا وسعت سعيدا ما محتاج دعاء رما المدد يا وسعت سعيدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله النور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله النور الأحمدي خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله النور الأحمدي بسم الله الرحمن الرحيم رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد نصر فریاد يا شيخ بغداد بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله يا حضرت غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إمداد إمداد أزل دوما أزاد تنبيه الدنيا شاد يا واسع تستغيث إمداد إمداد أزل دوما أزاد تنبيه الدنيا شاد يا واسع تستغيث إمداد إمداد أزل دوما أزاد تنبيه الدنيا شاد يا واسع تستغيث بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله بسم الله الرحمن الرحيم مشكلات بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما مشكلات بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما مشكلات بعدد دارنا شيئا لله وسعت بهما بسم الله الرحمن الرحيم ما محتاج دعاء رما المدد يا وسعت سعيدا ما محتاج دعاء رما المدد يا وسعت سعيدا ما محتاج دعاء رما المدد يا وسعت سعيدا بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله النور الأحمدي خذ يدي
بسم الله الرحمن الرحيم رب امداد يا شيخ بغداد أصرف فریاد يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد أصرف فریاد يا شيخ بغداد رب امداد يا شيخ بغداد أصرف فریاد يا شيخ بغداد بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشاف الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرة غوث علينا بإذن الله يا حضرة غوث علينا بإذن الله يا حضرة غوث علينا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل سهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إمداد إمداد أزل أزاد تدبير يا شاطر يا واسع